نعم بالتأكيد، مساء الخير لك ولكل المشاهدين. للأسف الوضع الإنساني في قطاع غزة لا يزال في تدهور. الوضع على ما هو عليه. نحن حقيقة فقدنا حتى الكلمات المناسبة لوصف مدى مأساوية الأوضاع الإنسانية في قطاع غزة. ما دخل من شاحنات مساعدات مؤخرا خلال فترة ما يسمى بالهدنة الإنسانية لا يتعدى أقل من 10% من احتياجات السكان في قطاع غزة، عدا عن أن غالبية الشاحنات تعرضت للسرقة والنهب، وبالتالي لم يصل منها شيء للمدنيين في قطاع غزة. علما أنه على سبيل المثال يوم أمس دخلت قرابة 109 شاحنات، غالبيتها أيضا تعرضت للنهب والسرقة. كان هناك استهداف لعناصر تأمين الشاحنات في منطقة زكيم رغم إعلان ما يسمى بالهدنة الإنسانية، ما أدى إلى استشهاد 5 من عناصر تأمين الشاحنات، إصابة آخرين، وانتشار حالة الفوضى العارمة، حيث تم سرقة ونهب شاحنات المساعدات. من بين أيضا 6 إسقاطات جوية تمت يوم أمس بحسب المعلومات، 4 منها سقطت في مناطق تخضع لسيطرة الاحتلال أو مناطق مخلاة، بمعنى أنها لم تصل أيضا للسكان. نحن نشدد على أن فتح كل المعابر المؤدية إلى قطاع غزة هي الوسيلة الأمثل حتى نخفف من حدة نعم. الأوضاع الإنسانية. نناشد المجتمع الدولي لبذل المزيد من الضغوطات والجهود تفضي باتجاه فتح المعابر، السماح بتدفق المساعدات الإنسانية بشكل كافي بدون طيب. شروط وبدون قيود، لأن مم. حقيقة مم. الوضع خطير للغاية. ومزيد من الضحايا بسبب مم. الجوع، وصل عدد الضحايا اليوم ل 154 شخص منذ بداية الحرب وحتى هذه اللحظة توفوا بسبب الجوع والفقر الغذائي، من بينهم على الأقل 89 طفل. طيب سيد نبال، يعني إذا كان هذا الوضع الإنساني من ناحية الأغذية بهذا الشكل، ماذا عن الوضع الطبي، الحوامل، الأطفال، كيف وضعهم الآن؟ يعني بنحكي عن تقريبا 90 ألف طفل وسيدة هم بحاجة للعلاج العاجل بسبب سوء التغذية الحاد. حياة الأطفال في خطر. للأسف حليب الأطفال للرضع غير متوفر، وبالتالي بنحكي عن تقريبا 40 ألف طفل أيضا حياتهم في خطر بسبب عدم توفر حليب الأطفال. معاناة السيدات الحوامل والمرضعات لا يمكن وصفها أيضا بسبب عدم توفر الطعام. نعم. يوميا هناك حالات وعشرات الحالات تصل إلى المستشفيات تعاني من الفقر الغذائي الحاد ومضاعفاته. اليوم أيضا بحسب الإحصاءات على الأقل ثلث العائلات في قطاع غزة تمضي أيام بدون الحصول على طعام ولا حتى وجبة طعام واحدة. كل طيب. سكان القطاع اليوم بيعانوا من انعدام الأمن الغذائي الحاد. نحكي عن أكثر من لكن 2 مليون فلسطيني سيدة اليوم هم نبال، بحاجة إلى الطعام. أنا دعيني أسألك هنا سؤال. وزير الخارجية الإسرائيلي ساعر قال أنه صحيح هناك نقص في الغذاء، لكن لا يوجد هناك تجويع، ولا يوجد هناك سياسة تجويع، ولا يوجد هناك استخدام سلاح التجويع. هل سجلتم حالات مجاعة حقيقية؟ وأنا أتحدث بشكل جماعي، يعني ليس فردا أو فردين. بالتأكيد الأرقام تتحدث عن نفسها. كما ذكرت، نتحدث عن 70 ألف طفل اليوم هم بحاجة للعلاج بسبب سوء التغذية الحاد. يوميا هناك حالات تصل إلى المستشفيات تعاني من سوء التغذية. بالأمس تحدث معي أحد الأشخاص في قطاع غزة، هو كفيف لديه 4 أطفال، 2 منهم أيضا كفيفين. قال لي بأنه وأبنائه منذ أيام لم يتناولوا شيئا، يعني يشربون الماء والملح. طواقمنا التي تعمل على الأرض يوميا في تقديم خدمات الإسعاف والطوارئ، أطبائنا ممرضينا في المستشفيات، لا يتلقوا سوى وجبة طعام واحدة طوال فترة دوامهم بسبب عدم توفر الطعام والشح الشديد في الطعام. المجاعة حقيقية على الأرض تتحدث عن نفسها، ونحن نحذر من خطورة الأوضاع حقيقة. لأن الوضع لا يزال كما هو عليه. الطعام شحيح جدا، هناك صراع يومي يخوض الناس من أجل الحصول على الطعام، ليس فقط يعني الطعام المشكلة، وإنما أيضا حتى الماء، سيدة يوجد أزمة نبال، الماء أيضا.
المشكلة هنا ليس في توفر المساعدات الغذائية، هي متوفرة لدى المعابر. على الجانب المصري هناك ملايين ربما من الأطنان. المشكلة في إغلاق المعابر من قبل إسرائيل. نعم بالتأكيد، لدينا الكثير من الشاحنات موجودة في الأردن وأخرى موجودة في مصر، ولدينا أيضا مساعدات جاهزة في الضفة الغربية في المقر العام للجمعية، ننتظر فقط السماح لنا بإدخال هذه الشاحنات. كذلك الحال بالنسبة للمنظمات الأممية التي لديها آلاف الشاحنات، تنتظر الفتح الكامل للمعابر من أجل السماح بتدفق هذه المساعدات، حتى تتمكن المنظمات الإنسانية من توزيع المساعدات وإيصالها للناس. منذ أن تم تغيير آلية استلام المساعدات وتم اعتماد مراكز توزيع المساعدات الأمريكية الإسرائيلية بأواخر شهر 5 وإغلاق كل المعابر، والوضع يزداد تدهورا. نتحدث عن حوالي 1200 ضحية من الأشخاص طالبي المساعدات الذين قتلوا أثناء محاولتهم الحصول على المساعدات الإنسانية. الوضع على الأرض يتحدث عن نفسه، سواء كنا نتحدث عن الأطفال، النساء، المرضى الذين دوائهم غير متوفر. اليوم الكثير من الأدوية باتت مختفية تماما في المستشفيات. نحن نصارع من أجل أن نستمر نعم. في تقديم الخدمة الصحية، ولكن حقيقة بأقل الإمكانيات في محاولة لإنقاذ الأرواح، مستغلين أبسط الإمكانيات. نتحدث عن توقف على الأقل 28 مركبة إسعاف تابعة للهلال الأحمر الفلسطيني توقفت عن العمل بسبب نفاذ البنزين. مم. الكثير من أقسام المستشفيات أيضا بسبب نقص الوقود توقفت عن العمل، سواء كنا نتحدث عن غرف العناية المكثفة أو حتى أقسام غسيل الكلى. وبالتالي الوضع الإنساني والصحي أيضا هو في تدهور، وسنكون أمام أوضاع أكثر كارثية من مم. التي نشهدها الآن، فيما إذا لم يكن هناك موقف جاد يفضي إلى فتح كل نقاط مم. العبور. لا طيب يمكن سيدة أن نبال، نستمر في يعني في هذا أنا الوضع. أنا أسألك كمتخصصة في إيصال المساعدات في العمل الإنساني. الإسقاطات الجوية هي محاولة حقيقية لسد سواء كان نقص المواد الغذائية أو الطبية، لكن ما نسبة تحقيقه لهذا الهدف من ناحية مجموع عدد السكان في غزة؟ وأنا لا أتحدث عن كل المجموع، ولكن في المناطق التي تم الإنزال فيها. هل تقوم يعني بعمل فعال جدا، أم أنها يعني تسد رمقا بسيطا من هؤلاء الجوعى؟ اشرحي لي فقط مقدار المساهمة في هذه الإنزالات الجوية. حقيقة نحن كهلال أحمر فلسطيني وكباقي المنظمات الإنسانية نؤمن بأن الوسيلة الأفضل والأمثل والأكثر كفاءة وفعالية لإدخال المساعدات هي إدخال المساعدات برا وليس جوا. أولا، حمولة الإسقاطات الجوية بأفضل الأحوال لا تعادل حمولة شاحنة مساعدات واحدة. التكلفة أيضا هي عالية جدا، بالإمكان استغلالها وإدخال عدد أكبر من شاحنات المساعدات. لا يوجد عدالة في توزيع المساعدات، كون الإسقاطات تسقط في مناطق محدودة كما ذكرت، بعض المناطق حتى مخلاة، وبالتالي من يستطيع الحصول على المساعدات هي فئة محدودة جدا. أضف إلى ذلك وقوع عدد من الضحايا ممن سقطت هذه المساعدات على رؤوسهم، ما أدى إلى وفاتهم بسبب هذه الإسقاطات الجوية. وبالتالي الوسيلة الأمثل اليوم هي لإدخال المساعدات الإنسانية برا، فتح كل المعابر والسماح بتدفق المساعدات الإنسانية بشكل كافي، وبما يمكننا كمنظمات الإنسانية بتوزيعها بشكل عادل وإيصالها إلى كل المحتاجين في قطاع غزة. شكرا لك المتحدثة باسم الهلال الأحمر الفلسطيني السيدة نبال فرسخ، شكرا لك.